أعلن منتخب ليل الفرنسي عن تعاقده مع الدولي الجزائري عصام ماندي بعد ترقب كبير لهذه الصفقة التي جاءت بعد ساعات قليلة فقط من إعلان فياريال الإسباني عن توصله لاتفاق لإنهاء تعاقده مع المدافع الجزائري الذي اختار البقاء في أوروبا للحفاظ على تنافسيته العالية والحفاظ كذلك على مكانته في المنتخب الجزائري. وقال فياريال الإسباني في بيان عبر حسابه الرسمي على منصة إكس: لقد توصل نادي فياريال وماندي إلى اتفاق لإنهاء عقد المدافع المركزي الذي سينفصل عن النادي الأصفر، حيث استقر اللاعب على مغادرة الغواصات الصفراء بعد معاناته من الجلوس المتكرر على دكة البدلاء. ونجح مدافع محاربي الصحراء صاحب 32 عاما في العودة إلى الدوري الفرنسي بعد أن غادره في العام 2016 عندما كان لاعبا في نادي ستاد ريمس نحو ريال بيتيس الإسباني، قبل أن يخوض تجربته غير الناجحة مع فياريال الإسباني. وكان قد أعلن نادي ليل ضم لاعب الخضر في تغريدة على حسابه الرسمي في منصة إكس كذلك، وقال في بيان له بهذا الخصوص: نحن سعداء في نادي ليل بإتمام وصول المدافع متعدد الاستخدامات الجزائري عصام ماندي صاحب 32 عاما من نادي فياريال الإسباني، ولقد وقع اللاعب الدولي 97 مباراة دولية، 5 أهداف مع نادي ليل لمدة عامين حتى العام 2026. ولد الجزائري عصام ماندي في فرنسا، برز في دوري الدرجة الأولى الفرنسي بدأ المدافع الجزائري مسيرته في ستاد ريمس، وهو النادي الذي انضم إليه في سن الثامنة، وتدرج معه إلى أن وصل إلى الفريق الأول الذي قدم معه 4 مواسم بجودة عالية على ما أظن من العام 2012 حتى العام 2016 في الليج 1، حيث ارتدى شارة القيادة. المدافع الذي يجيد اللعب في مركز الظهير الأيمن ووسط الدفاع انتقل بعدها إلى بيتيس، حيث ثبت نفسه بسرعة كبيرة كلاعب أساسي في وسط الدفاع. موهبته وثباته وحالته الذهنية جعلته أحد قادة النادي اعتبارا من العام 2020. كما تألق مع منتخب الجزائر من خلال 5 مشاركات في كأس الأمم الإفريقية، وهي العام 2015 و2017 2019 و2021 و2023، وهو الحدث الذي فاز به في العام 2019. كما شارك في مونديال البرازيل وخاض تجربة ثرية في دوري أبطال أوروبا. الآن عصام ماندي يبلغ من العمر 32 عاما، وخاض أكثر من 400 مباراة احترافية، بما في ذلك 206 على ما أظن في الدوري الإسباني فقط، و126 في الدوري الفرنسي الأول. يستعد عصام ماندي للعودة إلى البطولة الفرنسية من بوابة ليل. هذا اللاعب متعدد الاستخدامات وذو خبرة، ويتمتع بقدرات قيادية عالية جدا، وهو عنصر قوي يمكن أن يعتمد عليه برونو في قلب موسم ذي بعد أوروبي. المدافع الجزائري عبر كذلك عن سعادته بالعودة إلى فرنسا، وقال في تصريح لموقع نادي ليل: أنا سعيد للغاية بالتوقيع مع هذا النادي الرائع، وأيضا بالعودة إلى فرنسا. لقد مرت 8 سنوات منذ أن غادرت فرنسا. وأضاف قائلا: مشروع نادي ليل أثار اهتمامي حقا، لقد تحدثت عن ذلك كثيرا مع الرئيس وكذلك مع عائلتي، وقررنا المجيء إلى هنا. من جانبه كذلك رحب رئيس النادي الفرنسي أوليفييه هيليانغ بالمدافع الجزائري، وصرح كذلك قائلا: نحن سعداء جدا بإضفاء الطابع الرسمي على توقيع عصام ماندي، فهو لاعب يتمتع بخبرة كبيرة سواء في الدوري الفرنسي والدوري الإسباني، وكذلك على الساحة الدولية وفي المسابقات الأوروبية، وكذلك مع منتخب الجزائر. للإشارة فقط، الجزائري عصام ماندي كان مطلوبا في نادي الخلود السعودي، لكنه اختار البقاء في أوروبا ومواصلة اللعب في المستوى العالي، وهو المعروف لدى الجزائريين باحترافيته والتزامه الكبيرين عكس بلايلي، وقد تميز عن الكثير من اللاعبين الآخرين في منتخب الجزائر خلال السنوات الماضية. إذا كنت من متابعي كرة القدم ندعوك للاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات حتى تصلك أخبار الكرة أول بأول.